بصوا من قبل ما انزلها في العسل، بصوا شايفين من جوه عامله ازاي هشه. قرمشي كده يا سدن، عايزه اسمعهم صوت القرمشه. سامعين صوت القرمشه؟ قلت لكم ان الحاجه الحلوه اللي هنعملها دي مش هتاخد مننا 10 دقايق، وده كان وعد مني، واكيد مش هتاخد اكتر من 10 دقايق. المكونات معانا بسرعه. معانا معلقه بيكنج باودر صغيره، معانا معلقه ونص نشا، معانا كوبايه دقيق كوبايه كامله، ومعانا كوبايتين زبادي. هنحتاج كيس تلاجة عادي ومقص وعلبه وسباتولا. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. نركز بقى كده في العلبه وسيبكم مني انا خالص. اوكي، يعني طبعا الناس هتستغرب لان الحاجه الحلوه دي بتاخد تخمير وحاجات، فانا عاملاها لكم بطريقه مبسطه جدا ممكن تعملوها كل يوم. دي اول حاجه كوبايه الدقيق، خلاص خلصنا. هننزل بمعلقه البيكنج باودر، اوكي، معلقه ونص نشا، اوكي. خلاص كده هنقلب المكونات الجافه كده بشويش خالص. في الوقت الحالي انا حاطه حله فيها زيت بيسخن على النار، حله فيها زيت بيسخن على النار. خلاص كده قلبنا المكونات الجافه. نجيب اول كوبايه زبادي ونبتدي ننزل بيها، اوكي. ده زبادي بلدي، اللي عايز يجيب زبادي معلب يجيب، بس ده فايدته بتكون اكتر للاولاد، خصوصا ان فيه وش وكده ومعمول باللبن الطبيعي معلوش مواد حافظه، يعني مميزاته اكتر بكتير من الزبادي اللي هو المصنع يعني، اوكي. دي اول كوبايه. هننزل بتاني كوبايه، لازم كوبايتين، كوبايه الدقيق عليها كوبايتين زبادي. لو هتعملي كوبايتين دقيق هتحطي 4 كوبايات زبادي، خصوصا ان انا عامله كوبايه دقيق حجمها كبير مش صغيره، اوكي. لو هتعملي كوبايتين دقيق اصغر من الحجم المج بتاعي يبقى ممكن تعملي كوبايه 3 كوبايات زبادي كده يعني، اوكي. عايزه اقول لكم الوصفه دي حلو وهش وجميل ومفيد للاطفال. خلاص كده، بس دي مكونات الوصفه بتاعتنا. هنبتدي نقلب بقى الحاجات دي كده بالراحه عشان دي ما يطرطش مننا لحد ما الدقيق يتجانس مع الزبادي كله، اوكي. في الوقت ده في زيت بيسخن على النار في حله، وهقول لكم ليه دلوقتي في حله عشان بس ما نتوهش من بعض في الخطوات. ناخدها كده ستيب باي ستيب عشان ايه الوصفه دي هتبهركم، وانا متاكده هتبهركم، حاجه كده من وحي خيال المؤلف يعني. بصوا لو لقيتوها مسكت كده وما بتتحركش هنعمل ايه، ولسه في دقيق ما تلمش، هنجيب كوبايه الزبادي الصغننه دي وهوريكم هنحط فيها حبه ميه قد ايه. شايفين حبه الميه دول؟ هننزل بنصهم وهنقلب عشان بس نلم ايه حبه الدقيق اللي لسه ما تلموش اهي. بصوا بقى اتفردت ازاي. احنا عايزين القوام كده، بصوا عجينه كده اللي هي ايه ما لمتش، مش هنلمها، احنا مش هنخبزها، بس هي بتبقى كده. شفتوا بقى انا حطيت نقطه ميه قد ايه اهي. بس كده العجينه بتاعتنا جاهزه. هنعمل ايه بقى حالا؟ هنجيب كيس تلاجة زي الكيس الحلو ده، اوكي، وهنفتحه كده. ركزوا بقى عشان دي اهم خطوه في الوصفه. فتحنا كيس التلاجة اهو، اوكي. هنحطه كده جنبنا، نثبته كده، وناخد العجين وننزل في قلب الكيس واحده واحده كده. كيس تلاجة عادي جدا، ولا كيس حلواني ولا كيس اي حاجه، كيس تلاجة عادي اللي هي مكونات موجوده في كل بيت وسهله. ماشي يا سيف، عفوا يا حبيبي. طبعا هننضف بقى بالسباتولا العلبة بتاعتنا خالص، مش هنهدر اي حاجة علشان العجينة بتاعتنا نستفيد بيها كلها اهي.
لو حسيتوا ان هي ما بتنزلش بسهوله، هي تقيله قوي، هنعمل كده نفس الحركه اللي انا بعملها. نلم العجينه كده كده. واضح ان الزيت سخن وريحته طلعت، هوطي عليه شويه علشان العجينه بتاعتنا ما تتحرقش. خلاص كده حلوين. الكيس بتاعنا جاهز، هنمسكه بقى ونفرد من بره. اوكي هنعمل ايه؟ بصوا، هننزل العجين كله كده بايدينا في جنب واحد كده. هنخرج الهواء من الكيس خالص وننزل العجين. اوكي هننزل كده للاخر ونلف بقى لفه اللي هو لفه جامده. بصوا كأن الكيس خلاص هيفرقع منك. بصي خلاص بقى زي البالونه، وتروحي رابطه. اوكي ونروح رابطينه جامد. خلاص بصوا عامل زي البالونه ازاي. وهنيجي بالمقص هنقص الحته العريضه بتاعت الكيس دي كده اللي هي الزياده دي، وهنفتح فتحه نقص دي كمان عشان ما تطبخناش، وهنفتح فتحه صغنطوطه كده اهي. خلاص شايفين فتحه قد ايه؟ يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. دي حله فيها زيت. اوكي بس عشان تبقوا ايه معايا عشان اللي جاي مهم. حله فيها زيت. اوكي استنوا انور لكم النور، انا بحب اشتغل في النور ده بس ايه عشان حله فيها زيت سخن. طبعا الزيت خلاص سخن. بصوا شايفين المقص ده هننزل بيه في الزيت كده، هنبله كده. خلاص طبعا المقص ده نضيف ومغسول. بصوا بقى هنعمل ايه. بصوا هندوس دوسه خفيفه على الكيس ونقص، دوسه خفيفه على الكيس ونقص، دوسه خفيفه ونقص. عايزه تكبري الحجم اهو وتقصي، دوسه خفيفه ونقص، وهكذا. هنفضل بقى كده لحد ما الكميه دي ايه تخلص، او الزيت بتاعنا يتملي عجين اهو كده. بنقطع العجين مش بنقطع الكيس. اوكي بنقطع العجين عشان ما تقطعيش فتحة الكيس توسعيها. ما هذا؟ مش عارف هذا ايه؟ مش حاسس ان انا بعمله كل يوم يعني. انه زلابيا. الناس دلوقتي هتستغرب، زلابيا يا رحاب من غير تخمير ومن غير حاجة. ايوه يا جماعة الزلابيا من غير تخمير ومن غير اي حاجة. مش هنخمر ومش هنقعد سنتين ومش هتضرب في وشنا كمية عجينة مهولة ما نبقاش عارفين نوديها فين. لا بكوباية دقيق هنعمل احلى شوية زلابيا هشة وطرية وجميلة وبأقل مكونات، وانتوا هتدوقوا بنفسكم يعني، انتوا مش خسرانين حاجة. جربوا وقولوا لي رأيكم ايه، قولوا انا كدابة ولا صادقة، عشان عارفة في ناس تعرف الزلابيا يعني تخمير وبتاع دي وخميره ومش عارف ايه. انا هعلي النار بس عشان الزيت هدي. بصوا كل ما الكيس بينقص بطلع وادوس. الزيت هدي شويه. عايزينها كلها حجم واحد. بنضرب كف على كف. ازاي البياع بيعملها حجم واحد كلها، عشان ستات البيوت لما بتيجي تعملها بتلاقي كائنات حية في الزيت كده شكلها غريب. لا اهو جبتلكوا طريقة ازاي تبقى كلها حجم واحد. اظن انتوا شايفين الحجم. بصوا كلها في حجم بعضها. حط بس واحدة كمان هنا. خلاص هنركن الكيس دلوقتي والمقص اوكي لحد ما نطلع اللي في الزيت ده، وبعدين نبتدي نعمل غيرهم. هنجيب بقى المغرفة ونجيب حاجة نطلع فيها. ممكن نطلعه في المنخل ده. اوكي طبعا انا عاملة العسل. اوكي تعالوا كده معايا. شايفين الحلة دي؟ ده الشربات. الشربات ده بنعمله ازاي؟ كوباية سكر
على نفس الحجم كوبايه ميه، معلقه ملح، ليمون، وبنقلبه بعد ما بيغلي. واول ما بيتقل معانا كده بنطفي عليه ونسيبه يبرد، وبعد كده بنقلب فيه الزلابيه. طبعا هو عندي لان انا زي ما قلت لكم كل يوم بعمل، فكنت عامله كميه كبيره. بصوا بقى بنقلبها ازاي. عايزه اقول لكم العيال ادمنوها، كل يوم لازم اعملها لهم، مش عايزين حاجه حلوه غيرها. اقول لهم كنافه، قطايف، مش عايزين حاجه غيرها. كل يوم اعملها لهم بقى. بجيب لهم صوص شوكولاته بس هو خلص بصراحه. صوص شوكولاته وصوص فراوله وسكر بودره. بتاع دي النهارده ممكن اضرب لهم حبه سكر بودره. استنى كده نطحن لهم حبه سكر بودره عشان طلبوها مني امبارح، وانا ما عملتش سكر بودره بصراحه، كنت عامله العسل بس. فالنهارده نعمل حبه بالعسل وحبه بسكر البودره، عشان ايه يبقوا جربوها بكل الاطعمه. اوعوا الزلابيه تتحرق، لسه شويه. عايزه اقول لكم بتبقى هشه ومقرمشه كريسبي، لا مكتومه ولا فيها اي حاجه، ولا فيها اي حاجه، وفي 10 دقايق بتخلص. بصوا ناشفه ازاي. وكوبايه الدقيق بتعمل كميه حلوه، يعني لو عامله عزومه، عازمه ناس وعايزه تعملي صنف حلو سريع بعد الفطار على طول طازه كده، ممكن تعملي كوبايتين دقيق. لكن لو انتي والعيله بس، الاب والام والولاد وكده، هي كوبايه واحده كفايه. يعني انا وولادي ما بنخلصش كل الكميه دي، هي اصلا مشبعه قوي، خصوصا الزبادي بيديها طراوه. مهما احكي لكم يا جماعه الموضوع لازم تجربوها، يعني لو مش هتعرفوا الكلام اللي انا بقوله ده غير لما تجربوها والله. ده حقيقي، ما بتشربش زيت خالص. اهي بصوا سمنه ازاي تحفه، بس لازم تتعمل في حله طبعا عشان هي بتتعمل في زيت غزير، وعشان تملكيها. اهي شايفين الجمال، خشب بقى مش طريه. سيمو بقى بيموت فيها، يا خراشي على سيمو وهو بياكلها. نسميها دادية. دادية، عايز يقول زلابية بيقول دادية. خلاص كده، اخر كام واحدة. انا مش همنتج الفيديو ده ولا اقص منه اي حاجة، لازم تشوفوا الطريقة كلها. هنجيب الكيس والمقص، نبتدي. ممكن نكبر الحجم شوية، هفتح الكيس فتحة كده صغنونة تاني، نكبر اللي جايين دول شوية، نعملهم احجامهم كبيرة شوية. لو حسيتي العجين بيلزق في المقص تبلي المقص زيت. قوموا كلكم بعد الفيديو ده كملوا الطريقة بس، وشوفوا طريقة الزواق بتاعتها اللي هي بنحليها ازاي، وقوموا اعملوها حالا حالا. مش هتاخد منك 10 دقايق بالظبط. انتوا شفتوا المقادير، هتلاقوا عندكم في التلاجة كوبايتين زبادي، مفيش حد في رمضان ما عندوش زبادي. هتلاقوا كوبايتين الزبادي وكوبايه الدقيق ومعلقه النشا ومعلقه البيكنج باودر بس، وحلو. ما عندكيش طولة بال تقفي تعملي عسل، اي صوص عندك، اي حبه سكر مطحونين، اي حاجه، يعني سهلوا الدنيا. في واحده جت كبيره شويه، يلا مش مشكله. بصوا الزيت ابتدى يسخن قوي. نجيب شوكه عشان نقلب ايه اللي اتشعوطوا دول. هما ما اتشعوطوش يعني، بس خدوا لون، عايزين يتقلبوا، بيتدلعوا علينا، ما استنوش اما اخلص.
والله من ساعه ما عملتها الزلابيه دي وعجبت الولاد وانا نفسي اصورها لكم، بس زي ما قلت لكم تعب سيمور كان مكسلني بصراحه، مش مكسلني قد ما هو مقريفني. يعني لما بيبقى عندي اكيد اي ام عارفه الموضوع ده، ما بيبقى عندها طفل تعبان تبقى بتلف حوالين نفسها. بصوا لسه في كميه قد ايه ما شاء الله. بتعمل كميه حلوه قوي كوبايه الدقيق. في ناس بتبقى عايزه تعمل خير في رمضان وتوزع على الاطفال اللي هما بيبقوا قاعدين في الشارع وكده. حاجه حلوه ممكن برضو تعملوها يا جماعه، الموضوع مش مكلف. تعملي مثلا انت لو عملتي كيلو دقيق، او ماي جاد او ماي جاد، هيعملك كميه مهوله، وتحطيها في علب كده وتنزلي توزعيها على الاطفال اللي في الشارع. حاجه حلوه كده بعد الفطار وانت رايحه تصلي التراويح. افكار يعني بديها لكل الناس. في ناس كتير بتعمل خير في رمضان، ربنا يقدر الناس على فعل الخير يا رب. فدل على الخير كفعاله، يعني حاجه مش هتكلفك وهتاخدي ثوابها، وفي نفس الوقت هتحلي بق الناس. بس طريقتها بقى لا تخمير ولا الكلام ده، سهله يعني. بصوا ناشفه ازاي، سامعين؟ مش طريه، ناشفه. تيجي تقطميها بقى من جوه هشاشان وطراوه، ما بعدها هشاشان وطراوه. ما بحبش اللي بيلزقوا في بعض دول. استحميتي يا سوسو؟ نعيما يا سوسو. هتقولهم حطوا ايه للزلابيه؟ حطوا لايك. حطوا اللايك. سوسو مستفرد. دعكتي جامد بيديتي. الله. بص سوسو هي مستحميه اموره ازاي، لسه جايبه فوطتها وغسلها. عسل. تقول لهم حطوا ايه؟ حطوا لايك. حطوا لايك. خلص الزلابيه وسرح لك شعرك. حاضر. غسلتيه كويس؟ غسلته جامد. طيب شاطر. وازاي بس ازاي تتوبي عيني. انا عاملاها صغنونه النهارده، عاملاها مني. عاش او غلبانه والنبي، عاش او مسكونه مقدرش افوته، ده انا كل حته في قلبي دايبه دايبه في هواك. هنوطي على الزيت شويه عشان ما تعملش مننا زي اللي فاتت دي وتتشعوط، عشان دول اخر حبه عايزين نعملهم كلهم بقى ايه اسره مع بعضيهم. المقص واضح على الزيت. هي اوحش حاجه وهي نازله في الزيت بتطرطش على صوابعكم، فما تقربوش صوابعكم قوي من الزيت علشان ما تتلسوعوش. اللي مش واخده على اللسوعه، لكن اللي واخد على اللسوعه بقى على الله حكايتك يعني. خلاص كده اخر حبه ننزلهم في الكيس كده من تحت. طبعا في حد ممكن يقول لا يمكن دي تكون بكوبايه دقيق وما اتخمرتش. ما شاء الله يا جماعه الكميه بتبقى كبيره، وانا بقول لكم لو واحده هتعملها هي وجوزها بس وما فيش اطفال الكلام ده، اعملي نص الكميه دي، نص كوبايه دقيق كده وعيش مع كوبايه زبادي واحده.
مع نص معلقة نشا وربع معلقة بيكنج باودر. دي اخر واحدة. اخر واحدة دي بتبقى كبيرة شوية، ممكن نعملها على 2. بس تبقى شكلها غريب بقى. خلاص كده خلصنا الكيس. هنبتدي بقى نقلب اللي خدوا لون دول. مش عايزة تتقلبي ليه؟ بصوا اخر واحدة شكلها عامل ازاي عشان مش مقصوصة. ابعدي عن الزيت يا سوس. انا قلت اما اكون واقفة على زيت ما تقربيش، عشان الزيت غدار. الزيت ايه؟ غدار، ممكن يطرطش مرة واحدة. خلاص كده يا حلوين، اهي دي الكمية ما شاء الله اللي عملناها. بصوا دي اخر واحدة فشكلها غريب. لو ما عملتوش الطريقة اللي بقولكوا عليها تلاقوا كأنها طالعه لكم زي دي. بصوا بصوا من قبل ما انزلها في العسل، بصوا شايفين من جوه عاملة ازاي؟ هشة. قرمشي كده يا سدن، عايزة اسمعهم صوت القرمشة. سامعين صوت القرمشة؟ ده العسل اوكي، وده سكر انا لسه طحناه. هنعمل ايه بقى؟ هننزل بنص الكميه دي كده. نجيب اللي تحت بس عشان بارده، اللي على الوش لسه سخنه. بسم الله. ننزل كده في العسل. نغطسها كده، نقلبها ونصفيها. مامي دي احلى حاجه حلوه حضرتك كمان عملتيها. حبيبتي يا سوسو بتحبيها قوي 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 قوي. ما كنتش فاكراها اصلا، بس انا ما كنتش اعرف شكلها فانا افتكرتها. يا سلام، ده احنا كنا بناكلها باستمرار، كنا بنجيبها في النادي على طول. انا عارفه بس ما اكلتهاش بقالي فتره يعني. بس ما انت عشان ما اكلتيهاش بقالك فتره، عشان انت ما اكلتيهاش بقالك فتره انا عملتها لك عشان ما تحتاجيش. والكي اف سي برضو اللي ما اكلتوش بقالك فتره انا عملتهولك. اي حاجه ما اكلتيهاش بقالك فتره انا عملتها لك، عشان عارفه ان الحاجه دي انت بتحبيها وبتوحشك، علشان كده انا بعملها لك. بس انا ما كنتش عارفه شكلها، بس دلوقتي عرفت شكلها. خلاص كده يا حلوين، دي بالعسل اوكي. ولسه معانا حله العسل، كل يوم بعمل لهم كوبايه دي، بعمل لهم الكميه دي، بحب اعملها لهم طازه. عشان ايه؟ ما تقولوش بس السكر غلي وكل يوم يا رحاب. لا مش كل يوم ولا حاجه، انا بعمل الحله بتقعد معايا. دي بقى هنعملها بالسكر. هنرش عليها ازاي السكر في مصفى كده كده. هنجيب كوبايه السكر ونعمل كده. بس بالسكر حلوه. بالمصفى كده. بس وهو السكر برضو مطحون وموجود اوكي. وكده عملنا اجمل طبقين حلويات في شهر رمضان الجميل، بسرعة وبنظافة في البيت، وما كلفوناش حاجة، ما كلفوناش حاجة حقيقي. ندوق بقى. خدي يا سوسو تعالي نقول بسم الله. انه بالسكر حلو. بسم الله.
سامح وسيف امم حلوه بالسكر. خدي بقى شوكه. الزلابيا تعالوا هنا على الترابيزه. عملتها لكم النهارده بالسكر. تعالي يا سوسو. تعالوا بقى نقعد هنا يا حلوين عشان خلاص كده انا مش عايزه اقف تاني بصراحه. تعالى تعالى هات الطبق التاني وتعالوا كلوا هنا عشان تقولوا رايكم. يلا يا سيف جاي. اللي بالسكر دي اول مره نعملها النهارده. سيمو نايم بس هنخلي لسيمو. اوكي اهي الشوكه اهي اهي عامله حسابك. بسم الله. صح. امم زي كل يوم تحفة. زي ايه؟ زي كل يوم تحفة. والله يا جماعه جربوها تعجبكم قوي، تعجب الولاد. العيال عندي مدمنين، بصوا مدمنين كل يوم بيقفوا الوقفه دي. تدوا الزلابيه دي كام من 10؟ 100%. 100%. 10 من 10. ايه رايكم في اللي بالسكر؟ حلو. ما فرقتش كتير عن الشوكولاتة. زي اللي بالشوكولاته؟ شوكولاتة حلوة. اتفضلوا معانا. ده الحلو بتاعنا. يامي. في واحدة مستمتعة قوي. بصوا بصوا بصوا. بديعة. عمالة تاكل. بتنعنشك الزلمة. عايزة اسألكوا سؤال. في فرق، بصوا يا جماعة، في اتنين ماسكين في بعض. في فرق بين الزلابية دي اللي كنا بنجيبها من النادي؟ حاسين بأي فرق؟ نفسها بالظبط. نفسها بالظبط. بس دي كرانشي أكتر. دي ايه؟ كرانشي أكتر. كرانشي اكتر. طيب انتوا عارفين ان ولادي ذواقه طبعا. بسالهم ليه السؤال ده؟ لان في ناس ممكن تقولي لا طالما ما اتخمرتش وما قعدتش وما عملتش يبقى مش هتطلع زيها، هي احلى منها. ودي حقيقه. مقرمشه عن التانيه وخفيفه مش تقيله. ايه ده؟ نط. التانية من جوه كيكة فيها عجينة كتير. ايوه كيكه. دي تحس ان هي فاضيه من جوه. شفتوا يا جماعه؟ ده اللي انا بقوله لكم. يلا كله يقوم يعملها. الزلابيه خلصت. هاتي طبقين صغننين يشيل سيمو. سيمو نايم. كل مرة لما نعملها سمون بيبقى نايم. لا هات طبقين لازم اشيله انتوا نصيب. لو لاحظتي يا ماني كل يوم يا ماني يا سمون بيبقى نايم احنا بنكون. هو بينام في وقت الفطار كده، وقت القيلوله. بعد اذنكم بعد اذنكم بعد اذنكم كده. شرب العسل بالراحه. كتير يا بابا. اللي بالعسل بس. أحلى. اتنين حلوين بصراحة. بالعسل احلى من السكر. دول يا جماعه طبقين خليكم شاهدين يسيمو، هو سكر وعسل. بحطهم له في الميكرويف ولما يصحى بقدهم له. تسلم ايدك كمان. تسلم. عايزين اي حاجه حلوه غير دي يوميه؟ لا بصراحة لا. اجيب الشوكة على طول كده هروح دي احلى حاجه حلوه صح؟ اختلاف. انت بقك الزلابيه؟ بحب الزلابيه قوي قوي، مدمنه والله يا جماعه. امال ليه بتطيروا؟ عشان صاحيه. عايزه اقول لكم اللي بالعسل هنا عشان تمشوها في السكر. انا عارفه انتوا عايزين ايه. طب ايه رايكم في الحجم النهارده؟ النهارده صغرتها. ايوه احلى وهي صغيرة. ما علينا، كبيره صغيره الحمد لله. تحفه تحفه. كان نفسي يا جماعه، كان نفسي اوريكم الرياكشن بتاع سيمو وهو بياكل الزلابيه. لو صحي قبل ما منتج الفيديو وكل الزلابيه بتاعته هوريكم الرياكشن. بيحبها قوي. بس بيقول بادية. انا قعدت في الارض. سيمور بيقول خلاص كده يا حلوين، وده كان فيديو النهارده. يا رب يكون عجبكم. طبعا قدمت لكم الطبقين والحمد لله بالهنا والشفا. اتاكلوا. هو صنف ما بيقعدش، يعني هتعمليها يتاكل في وقتها، فدي احلى حاجه. انك لا هتشيلي في الثلاجه ولا حاجه هتقعد عندك وتضطري. لا انت تعمليها في وقتها وتاكلوها وانتوا قاعدين كده بتتفرجوا على المسلسلات والحاجات بتاعت رمضان، بما اني ما تابعتش حاجه خالص رمضان ده. بس واقول لكم دمتم بخير واشوفكم على الف خير،
وشهر خير عليكم يا رب. واسفه على التاخير اللي انا اتاخرت عليكم، بس زي ما قلت لكم ظروف ادعوا السمو ربنا يتمش فيها على خير، لانه لسه تعبان شويه يعني، لسه اثار التعب ما راحتش 100%، لسه بياخد علاج. ايه انت بتطيري زلابيا وانا قاعده؟ هي جريت راحت فين؟ معرفش، هي مشيت كده مشيت كده. بس يا حلوين، وهقول لكم دمتم بخير، واشوفكم على الفيديو الجاي ان شاء الله في وصفه جديده او اي حاجه جديده هفتكسها كده هعملها لكم تكون تسهل علينا ايام الصيام والوقت الحلو اللي بنقضيه مع اولادنا ده، نسعدهم باقل حاجه. يلا اقول لكم اللي ما حدش لايك يحط لايك، ويا رب تكون الوصفه عجبتكم، واللي جرب الوصفه دي يقول لي في الكومنتات ضروري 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 اكتبوا لي يا رحابه عملناها وطلعت زي ما انت قلتي بالظبط، لان انا واثقه في كل كلمه بقولها لكم. هشه خفيفه احلى من اللي بتتخمر، سريعه وما فيهاش مكونات كتير. يلا اقول لكم باي باي، رمضان كريم عليكم، واشوفكم على الف خير الفيديو الجاي. حطوا لايك، باي.